Hello، السلام عليكم. لعبتنا اليوم Mama's Hotel، اسمها Mom's Hotel مو Mama's Hotel، يعني هوتيل امي. لحظة يا ابوي، الصوت كلش عالي. شك الله الله، شنو هاي؟ حادث مسوي اني؟ لا يا الله، وبنص الغابة والوضعية دايسة. وين اروح؟ ارجع من ما جيت لو اكمل طريق؟ زين، ما بيها السيارة شي؟ Oh no، my car! لك لا، سيارتي! I don't understand how I got into this accident. ما قاعد افتهم شلون طبيت بهيج حادث. And where can I find a phone? وين القى موبايل؟ I need help. اريد مساعدة. تمام، نروح ندور على مساعدة. كمل بهذا الطريق. يعني طبعا حادث مال غبران، لان شارع ايش عرضه، طبيت بالشجرة. بسم الله، شنو هاي؟ Store، يعني اكو متجر منه. Missing person، missing person. هاي الوادم كلها مختفية. يا الله يا الله يا الله، نروح لهذا الشارع، الشارع هذا الضوء، العفو. Okay، قطعة حاطين مال متجر، مال محل. تمام، بس خلي نص الصوت شوي لان طرشت. تمام. ايش صاير بهذا المحل؟ حظه طايح. Okay، ظهر ما ينظفوا الجماعة. Okay، نروح لل counter. انت وين كنت؟ كنت نايم جوا؟ Strange seller. Sorry if I scared you. I was just cleaning here up. يقول كنت بس قاعد انظف، انا اسف اذا خوفتك. It's okay. Do you have a phone? I had an accident not far from here. قلت شلون سويت حادث، عندك موبايل بس اتصل على الشرطة؟ ايش شنو؟ So you are alone. And what did such a sweet girl forget in such a wilderness? I am Bob، by the way. الظاهر انا بنية، يعني بهاي اللعبة انا بنية. Okay، واول شي قاله انه ها انت وحدك، انت وحدك. ظهر عاجب الوضعية. شو تريد تسوي حبيبي؟ جولة وحدي. I'm Claire. اسمي كلير. I just took a wrong turn. So do you have a phone? عندك موبايل لو لا؟ No، I don't have a phone، but I know where you can find one. يقول ما عندي موبايل بس اقدر ادليك وين تلقى موبايل. Wonderful. Show me the way. يلا دليني. You see، I am kind of busy. I have a lot of cleaning to do and I don't have time. Now، if you could help me clean up. يقول هسه انا مشغول وعندي شغل، كون انظف المحل. اذا نظفت وياي المحل اساعدك. The to-do list on the wall behind me. يقول اكو قائمة مال المهمات، كون تكملها يا الله ادليك على اقرب موبايل. Okay عمي، ماكو مشكلة، بس اريد اطلع من هاي. شنت تنظف؟ شو لا عندك ماسحة لا عندك شي، شو تسوي ورا الميز؟ راويني القائمة. To do list، قائمة المهمات. Clean the floor، نظف القاعية. Take the trash that is in the entrance and throw it in the trash bin at the back of the store. وتطلع الزبالة. Okay، يعني مهمتين. Okay، سهلة. احس العاب الرعب هالفترة صايرة كلها عبارة عن تنظيف، جيب ماسحتك ونظف. يعني ما اعرف شنو المرعب بالموضوع، ما اعرف شنو وضع التنظيف، شنو ربطه بالرعب، ما اعرف. Okay، نظفنا القيعان، بس على الاقل شوية تنظيف سريع بهاي اللعبة، مو سنة. Okay، نظفنا القيعان، رجعها هذه. شو اسوي؟ شنو هاي؟ الوادم كلها مفقودة هنا. اكو بقعة هنا ما منظفها ورا الميز. يلا، كملت القاع. وين سطلة الزبالة؟ Take the trash that is in the entrance and throw it in the trash bin at the back of the store. يقول اكو زبالة، تكرمون، بالمدخل مال ال store. وينه؟ برا؟ هاي الزبالة؟ حبيبي، وين الزبالة؟ يقول اكو زبالة بالمدخل. اي، وين المدخل؟ ذيك. Okay، كان وينه؟ وين المدخل؟ Okay، شلتهن، اوديهن للسطلة. تمام. هاي ذبينان بالسطلة. يلا حبيبي، تعال دلين على الموبايل. Wow, you did it all. ايه، سويت كل الشغل عني. الله. Okay, I will take you to the phone. It is in the small hotel not far away from here. يقول هو بهوتيل، يعني فندق مو بعيد. Okay. Wait for me at the entrance. I will take you there. يلا. هاي شنو هاي؟ شو بساعة طلع هذا؟ يلا. يعني اكو واحد شي يسوق السيارة؟ شابقة للستيرن شبق. والله ما مأمن بيه يعني. وصلني، الحمد لله والشكر. شوف السيارة ما تسوي drift. تمام. هاي المدينة عبارة عن ناس مفقودين، دق مفقودين. صورهم بكل مكان. طلت بس صورهم. هذا حاطه يم الزبالة، الظاهر ما يحبوه. Okay، توكل على الله ونطب للفندق. انت راح تقمز؟ وين هذا ال counter؟ شنو هذا المفتاح؟ اخذه؟ يصير اخذه؟ ما طب منا، نروح منا، اخذ المفتاح. Okay، اوب جي، الله يطيح حظك. جي، اكو واحد شي رسمين. منين اجيتي انت؟ منين طلعتي؟ بيبان كلها مسدده، منين طلعتي؟ Hello dear, welcome to my lovely hotel. يا lovely عمي، غير نزستيني. I am Mrs. Charlotte. Hello Mrs. Charlotte. Hello. Hello. What happened to you? You are covered in blood and dirt. You مغطى بالدم والتراب. قلت لها I had an accident. Do you have a phone? يعني سويت حادث، عندك موبايل؟ Oh my darling, unfortunately the phone is broken, but it should be fixed tomorrow morning. You can wait here until it gets fixed. تقول يعني التليفون خرب، عطلان، تمام؟ فباكر الصبح يصلحوه. تقدرين تظلين هنا منا الباكر الصبح. انا قاعد اقول تقدرين لان الشخصيه مال البشر اللي قاعد العب بيها هي بنيه، تمام؟ اسمها كلير اتوقع. ايه. Okay، نبات. I see you have already taken the key to the spare room. Stay here, sleep, take a bath. Okay، شكرا. شكرا حبيبتي. Fine. Now how much will it cost? يعني ايش قد سعر الغرفة؟ Free for you, my dear. بلاش، شنو الكرم؟ شنو الاخلاق؟ And one more thing. شو تريدين؟ Do not under any circumstances enter room 24. يقول تحت اي ظرف من الظروف لا تطبين الغرفة رقم 24. ليش بيها؟ غرفة رقم 24. ترى حمستيني Mrs. شارلت، ترى حمستيني. الغرفة رقم 24، قاعد تفتهمين ايش قاعد تسوين؟ قاعد تحمسيني وتقولين لا تطبين. Mrs. شارلت، شنو يعني ما اطلع؟ بس ما رخصتك، ما رخصتك عيني، ما رخصتك. واخري عن الدرب. راح حظ الخلقة والله. Okay، هذا ال bathrooms. لا تقومزيني بعد. نروح الغرفة رقم 22، نقضي اليوم شلون ما كان. هذول من هذول؟ هاي Mrs. تشارلت الظاهر لما كان شباب، وهذا مستر تشارليت طايح الحظ. ال basement. Okay، القبو هذا. نصعد. احنا شعلينا بالقبو؟ نروح غرفة هاي رقم 1. والله يعني هاي فندق كبير. okay، احنا بغرفة رقم 22. هنا المخرج. okay، منا الظاهر الطريق. dining room، ال kitchen، security room. okay، منا الطريق. 24 هاي اللي حذرتنا من عندها، كون ما نطب لها. هاي 23، هاي 22. يا الله، هاي غرفتنا. okay، نسد الباب. هاي ايش كبر هذه؟ هاي مال تهوية، مو امان. okay. First I need to take a bath. okay، يعني قبل لا ننام نروح ناخذ shower، نروح نسبح بال bathrooms. okay، شالت. انا مو قلت ليك؟ مو قلت ليش تخرعيني بعد؟ شنو عندها شوارب لو انا مشتبه؟ I want to take a bath. اريد اسبح. Of course dear. The bathroom's next to the reception. okay، شكرا. Mrs. نعال. هاي ال bathroom. تمام. هاي صاير بيها؟ يا الله، الدنيا محترقة هنا. okay، ما نطب مال الزلم، كوننا احنا شخصيتنا انثى. هاي ال toilets، هاي ال bathrooms، هنا نسبح. زين، ماكو باب نسدها؟ يعني شلون هيجي؟ strange، no water. وضعية متأزمة بالبلد. نطب مال رجال. ويلي يابا، ظلمة. Mrs. شارلت، ماكو ماي. Mrs. شارلت، لحقينا. ما تريد تروح ال toilet. okay، تعالي لحقينا عيني. Mrs. شارلت، هاي ايش قاعد تسوي؟ قاعد تبوع على ظافر. okay، عندك ظافر انتي؟ شو؟ ثنعة يعني هاي ظافر؟ There's no water in the bathroom. ماكو مي. Oh yeah, exactly. I completely forgot. All the pipes are clogged. تقول ها نسيت، كل البواري مسدودة. In order to have water again, you need to open all the pipes and clean the toilets. They got dirty. okay، يعني هاي اعطتنا الغرفة ببلاش، بس راح تطلع فلوسها بيمن؟ بالتنظيف. راح تخلينا نفتح البواري، راح تخلينا ننظف الحمامات. okay، ماكو مشكلة عمي، ماكو مشكلة. The plunger for cleaning toilets is located behind the yellow door on the second floor. Okay. And the pipes that need to be opened are in the basement and in the dining room. okay، يعني اكو plunger ننظف بيها التواليتات، تمام؟ واكو البوار اللي يريد نفتحهن موجودات بال basement اللي هي القبو، وبال dining room اللي هي هاي غرفة العشاء، ماشي. There is only one pipe in the dining room but there are four in the basement. okay، يعني أربعة بال basement وواحد بال dining room. After all this the water will come and you can take a bath. Okay، Mrs. شارلت، راح اتحملش اليوم لان اعطيتيني الغرفة ببلاش، بس كيف تباعي؟ تمام. اول شي ننظف الحمامات. تمام، نروح الباب الاصفر حتى ناخذ ال plunger. من هو الباب الاصفر؟ يعني بس ما رخصتك، شنو هاي النظرة هاي الخايسة؟ بس حتى ما اريد ادور لباري، خاف يطلع. وين الباب الاصفر؟ هاي الغرفة رقم 9 مشبوهة، والبيها كلها مشبوهين. نروح للباب الاصفر. وين الباب الاصفر؟ هذا الباب الاصفر؟ This door is jammed. يقول هذا الباب لاطش. If you want to go in you can do so through the other yellow door. يقول اذا تريد تطب هذا الباب كون تطب من الباب الاصفر الثاني. هذا الباب الاصفر؟ In kitchen. شكو in kitchen؟ I need a crowbar، اللي هي هذه على مود نشلح هذا مال التنظيف. Okay، in kitchen، فالظاهر بالمطبخ اكو ال crowbar. تمام. قاعد اسمع شغلات تتحرك يعني، صوت الموسيقى ما اريده، جزعني بألف مرة احسن هيك. اويلي احترقنا يابا. هاي شنو هاي؟ راح اسوي روحي ما اشوف. اريد بس ال crowbar واطلع، ما اريد اطفيه، خليه يحترق. بس شيله، بس شيله. ها اقدر اخذه يا الله. Okay، اتوقع انطب لل security room. لا okay، يعني الظاهر المطبخ يعني طبيعي يظل محترق. Okay، نعيفه محترق. تمام. غرفة رقم 18 طلعت هم بيها ناس تبكي. Okay، اكو هواي ناس تبكي بهذا الهوتيل. الوضعية شوية غريبة. هسه نروح للغرفة الصفراء اللي منا. هاي ايه هي هاي الغرفة الصفراء. تمام، فتحنا هذه، نتوكل. يا الله يا الله يا الله. تمام، هذا ال plunger اخذناه، توكل على الله، ما نقدر نفتحها منه. تمام، هسه نروح ننظف التواليتات. او ماكو احد راح يقنعنا. وقف الصوت مال البكي. وين كانت؟ غرفة 18. لا بعدهم يبشوا. Okay، اكو مرة قاعد تبكي بهاي الغرفة، وضعية شوية مريبة. بس هاي ثاني مرة هيجي باوع هذا ابن القندرة. والله اذا لزمتك الا الزق هاي ال plunger براسك ابن النعال. كلب. هو يطلع من غرفة رقم 9 الزبالة هذا. Okay، روح ننظف الحمامات، الامور طيبة. هاي الحجية ما هي لفت. Okay، نظفنا الحمامات كلهن مع الزلم مال النسوان. هسه نروح نفتح البواري على مود نقدر نسبح. ايش حجية؟ شنو الوقفة هاي؟ والله تلعبين نروح. ايش بيك؟ شو تريدين هسه؟ What forgot where the pipes are. 4 بال basement ووحدة فوق. تمام، خلينا نسوي مال ال basement اول. Okay، هاي واحد، هذا الثاني. Okay، بعد اثنين، بعد اثنين جو. Okay، صار الظلمة هنا. هذا الثالث، بعد واحد بس. اتوقع راح يخترعوني قبل لا يطون الرابع. لا تمد راسك. Okay، اكو غرفتين، خلينا نطب هاي اول. هاي شنو هذا؟ ايش صاير هنا؟ الدنيا محترقة. Okay، هذا الرابع. هسه الامور المفروض طيبة. زين، هاي الغرفة ايش بيها؟ نقدر نطب لها؟ Okay، ما نقدر نطب لها. تمام، نتوكل نصعد فوق حتى نفتح اخر بوري حتى نطب نسبح. Okay، احجيه فتحناهن بوار الجو، فتحناهن. هذا ابو غرفة رقم 9 كلش ما مرتاح له، انا روحي لعبانة من عنده. حتى كل ما اصعد فوق تنقبض روحي. Okay، هي قالوا بال dining room، اي هنا، تمام. هسه اقدر اسبح، تمام. خو ما راح تطلع لنا تنعال، تمام. نروح نسبح. يعني المشكلة الحمام حتى باب ما بي، ما اقدر الزق هاي الباب هنا. هلا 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 بالماي الوسخ، احلى سبحة بالملابس، كل شي ماكو. واحد قاعد يصورنا كان. لازم الكاميرا ويفتر الحق ورانا. نعمة حلوة. Okay، خلصنا ال shower. تعال لك تعال، شنو تصور؟ وينك؟ هسه هي تريد تروح تنام، بس اريد اعرف هذا شلون يصور. تعال لك تعال، انت نفسك ابو غرفة رقم 9، ماكو غيرك الخايس. Okay، احنا نروح ننام. بعد قاعد تبكي؟ بعدك بكي، تمام. نروح ننام. احنا ما علينا بمشاكل الوادم العائلية. احجيه بال security. هلا بال security. You know, I have lots of hidden cameras in my hotel and I see everything. يقول عندي هواي كاميرات مخفيات بالهوتيل مالتي واشوف كل شيء. So be careful. قاعد تهددنا هاي الحجية. And remember, under no circumstances you should enter room 24. يقول تطبين غرفة رقم 24 لو ما ادري شو يصير. Now go to your room and sleep. Okay. تصبحين على خير حجية. احنا بس نريد تعدي الليلة حتى باشا نخابر. هاي شنو؟ هاي صاير بالغرفة. والله ما اريد اطب. ليش ما انام؟ وين طبيت؟ Okay. اتوقع طبيت الغرفة 24. من هذا؟ من هذا؟ Sorry if I disturb you miss. أنا آسف لأن زعجتك عيني. I just miss. جثة مال بشر. Is Miss Charlotte a crazy maniac? I need to get away from here. كون اطلع من هالفندق. Okay، اطلع من غرفة رقم 24. Okay. يبي بس عيني، بس ما رخصتش عيني، بس ما رخصتش. اعطيني صبر، اعطيني صبر، اعطيني صبر بنت الوالد، اعطيني صبر. بعد قاعد تلحق وراي. يبي اي منا منا. Okay، اشرد اشرد، مين اشرد؟ مين اشرد؟ Okay، اريد اشرد. مين؟ يا ايش صاير هنا؟ الجثة الثانية، الدنيا محترقة هنا. فلا جثث وناس موتة. I need to enter a correct code to open this door. Okay، كون القى كود عمود افتح هاي الباب. ليش ما اقدر اطب؟ Okay، شنو هاي؟ Here's the guy from the store. هذا اللي لقيناه بالمحل اللي دلانا على هاي. ايش عنده صورته هنا؟ My beloved son، يعني ابن الحجية هو بوب، وهو اللي يجيب لها زوار. طاح حظك وطاح حظ امك. شوف هاي الحجية. Okay، Miss شارلت طلعت مو راحة، وهذا بوب قاعد ويا من؟ ويا الجثة. عاشت ايديكم. هاي شنو؟ هاي Miss شارلت وبوب جاي يحنطون. هاي Miss شارلت وبوب ورا ما حنطوا، يعني قاعد يسوون ذكريات جميلة عائلية. Okay. It says, "I can't believe my husband passed away. It's a huge blow to me and my sons. I won't let this happen to anyone else in my family." فهاي Miss شارلت كاتبة رسالة انه رجلي مات وما راح اخلي احد يموت بعد، يعني الظاهر قاعد تحنط. I will find a way to live forever. My friends has an occult book full of rituals. يعني هي تريد طريقة على مود تعيش للأبد، فراح تسوي شغلات شيطانية الظاهر، يعني بالجثث وهاي، حتى تعيش للأبد. Okay، هي ضايجة لين رجلها مات. هذا بوب الاغبر. اي، وخر يا معود. الكود ايه، ويلي يابا، 2765. هذا شنو هذا طلع؟ Okay، ها، 2765. والله خرا على ابن النعال. ها حبيبي بوب، انا ابد ما شفت امك ولا ادري بيها بخبله وهاي، بس اريد اطلع من شو اسمه الفندق، اجوا اهلي علي. Why did you go into that room? بوب يقول لي ليش رحتي لهاي الغرفة؟ والله ما ادري، بالغلط يا حبيبي، هو رادها تصير وصارت. I liked you. I asked my mom not to touch you, but you ruined everything. يقول انا حبيتك، انا قلت لامي لا تكتلك، بس انت هسه خربتي كل شيء. بوب حبيبي، اسف اسف. It's all your fault. كله من وراك. بوب، بس ايش تريد؟ يعني راح تلحق وراي؟ ها، تريد تلحق وراي؟ You have seen too much and we can't let you go. يقول انت شفتي هواي وما نقدر نوديش بعد، راح تفضحين سرنا. Now we have to eat you. كنا ناكلك. انا قلت له no, please let me go، عيفني، I promise I won't tell anyone anything. والله ما اقول له، بس عيفني. It's already too late. Me and my mom will kill you. راح نكتلش انه بناكلك. حبيبي بوب. بالي يعني اكو طريقة اتفاهم وياه بي. اوه، من رجعني هذا؟ ووو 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 ووو. يلا يلا، تعال تعال لحقي. هسه شنو الفايدة؟ يعني راح اكتب الكود مرة ثانية وراح يرجع. يمكن اشرد منه. Okay، يعني يمكن اطلع بوب، احكي وياه، نوب اشرد منه. Okay، 5829. Hello حبيبي بوب. مو هسه. Okay، يلا خلي احاكيك. لا حبيبي حبيبي، اصبر لي اصبر لي اصبر لي. هم قام يركض وراي، والله عرفتها. أمه! يا الله. Okay، شردنا شردنا، يا الله، طلعنا من عبر المجاري. افتح هاي الباب، اتوقع شردنا. Okay، هاي شنو المجاري؟ مين طلعنا؟ هاي شنو الزنزانة هنا؟ Okay، كان اكو مفتاح هنا، اخذته. تمام، فهسه لقينا مفتاح بهاي الغرفة. اريد اشرد، ما اريد اظل بهالمكان. هاي صفحة من يوميات Miss شارلت. Okay. The ritual worked. We can live forever. The ritual only works if you drink the blood of a frightened woman. يعني تقول انه هذا العمل السحر اللي هو يخلي البشر يعيشون للابد، استغفر الله، خوش، هو من خلال انه تشرب دم مرة خايفة، يعني كون مرة خايفة تشرب دمها، يا الله، تمام. But there is the side effect: the eyes begin to turn black and glow with white dots. تقول بس شنو، اكو ضرر جانبي اللي هو شنو؟ العيون تصير سودة وتقوم تطلع لمعة هيجي نقطة بيضة. Okay، فهاي الجثث اللي شفناهن كلهن، الجثث اللي مكوميهن، هو كله عبارة عن نسوان مخوفيهن وكاتلين وشاربين دمهن. Okay، معلومة لطيفة، لطيفة جدا. هاي شنو؟ طفي الماي. شو نسوي؟ Okay، طفينا الماي، تمام. نشرد وماكو احد راح يلحق ورانا. هذا بوب ايش عنده بالمجاري؟ يا الله، انت ما عندك اسواق؟ روح بالاسواق مالتك حبيبي. بس شنو هذول؟ شنو هذا؟ هذا اقنعة، ايه، حاطين اقنعة عيونهم تمام، يعني مو بالواقع عيونهم مو تمام. Okay، هسه شو نسوي؟ نلحق بوب؟ شو نسوي؟ نلبس هذا القناع؟ I need a crowbar. Okay، اما اريد crowbar، وين القى crowbar؟ هذا crowbar، تمام. شلع ذني الخشبات، نتوكل على الله حتى نشرد من هالبيت، من هالهوتيل. انا اضوج منه هواي بيبان، حطوني باب واضحة حتى اطلع منها. Okay، اطب منه؟ لا، ما اقدر اطب منه صراحة. اطب منه وراح يطلع لي واحد واشرد. والله عرفت. Okay، ها حبيبي، ها كون اجيك مرة ثانية. ها، gotcha. Mom, come here, I found her. Okay، صاح لامه، راح اثنينهم يركضون وراي. Okay حبيبي، امك كم؟ ايه، هلا بيهم، هلا بيهم. بس المشكلة انا ما اقدر اركض. تمام، بس هو الحلو بالموضوع انهم يركضون على كيف. ما اقدر اطب منه. Okay، طبينا وانسدت الباب ورانا، تمام. الك الله، هذا الطريق السبيل الى الحرية. هذا مفتاح. هذه رسالة من Mrs. شارلت. This ritual is a miracle. We are invincible. Neither fire or water can harm us. Not even a car accident can kill us. يعني هاي يقول من وراء هذا الطقس اللي قاعد نسويه لا يقتلنا حر، العفو، لا يقتلنا نار ولا يقتلنا مي، خوش، وحتى لو تدعمنا تريله هم نموت. We conduct a small experiment and cut off our heads, and lo and behold, we survived. New heads grew back within an hour. يعني هذين شفناهن قبل شوي، هذين مو اقنعة، هذين روسهم القديمة، فهم قاعد يجربون، قصوا روسهم، طلع الروس جدد، يعني هم صايرين هسه ما يموتون. يقول انا احتفظ بالجثث لان بوب يحب الجثث، ما ادري شو يسوي بالجثث، وبقية الجثث اقطعهم واسويهم اكل واعطيهم للضيوف مال الهوتيل على مود ادمر الادلة. تمام، خلينا نشرد، عيف العائلة الخايسة هاي. هاي ليش؟ لك ها هم ركضوا وراي. يا الله، منين قاعد يطلعوا لي ذولا؟ ليش ما اقدر اركض؟ اذا البيبان كلهم ما ينفتحون. Okay، وين اروح؟ Okay، هو باب واحد. شيل المفتاح، طوب، واشرد من هاي الفتحة، ماكو غيرها. Okay، سدت وراي الباب، تمام. هذا الفندق مو صار 10 مرات اكبر؟ لو انا مشتبه، شو احسه كان صغير. اهو، يا الله. هلا بوب، شنو هاي ركضتهم الفاشلة؟ طب منا، سد الباب. اي يا الله، لقيت سيارة. I need a gasoline car. اريد بنزين. يلا، من اجيب بنزين؟ اويلي يابا، هذا مات على مود البنزين. هذا نفسي هم كان راد يشرد. هلو عيني، بس ما رخصتكم، بس ما رخصتكم، فدوة اروح. يلا عيني، دوسيلها دوسيلها. اويلي يابا، والله كفو، شردنا من الهوتيل والامور طيبة. Congratulations، you completed the game. الله الله، خلصنا اللعبة، ختمنا اللعبة قاعدة واحدة. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون ال like والاشتراك، وكتبوا لنا العاب نجربها بالتعليقات. Bye bye.